السلام عليكم. امتدادا إلى نبشنا في تاريخ الأبطال، سنقدم لكم اليوم شخصية صلبة وقوية بمعنى الكلمة. هذه الشخصية كانت كابوسا للاستعمار الإسباني، فكما قلنا سالفا، من رحم المعاناة يولد رجال أشداء. في هذه الحلقة سنتكلم على السلطان لابو لابو ومواجهته الشرسة للغزاة الأوروبيين. فلنبدأ على بركة الله. لكن فضلا وليس أمرا، المرجو الاشتراك وتفعيل الجرس كي يصلكم كل جديد. لابو لابو سلطان مسلم لجزيرة ماكاتان، إحدى الجزر بيتسايا الفلبينية. ينظر إليه الفلبينيون كأول بطل قومي قاوم الإسبان، حيث اشتهر بقتاله ضد ماجلان، وذلك في معركة ماكاتان فجر اليوم 27 من أبريل سنة 1521. تلك المعركة التي أعاقت بعثة هذا الأخير، وأخرت الاستعمار الإسباني للفلبين 40 عاما، حتى وصلتها حملة ميغيل لوبيز دي ليغازبي سنة 1564. عرف لابو لابو أيضا بأسماء أخرى كتسي لابو لابو وكاليبولاكو ولابو لابو دي مانتاغ. في عهد هومابون أو راجا هومابارا تطورت مابولو فأضحت مركزا تجاريا مهما، فاشتهر ميناء سوكبو بين الناس بسيبو. تلك الفترة شهدت أول ذكر لاسم بطلنا لابو لابو، حيث قدم من بورنيو وسأل هومابون مكانا للاستيطان، فأعطاه منطقة مانداويلي وهي مانداناو الآن، ومعها جزيرة تعرف باسم أبونغ، وذلك أملا في أن تستزرع قبيلة لابو لابو تلك المنطقة. وقد نجحت هذه القبيلة في ذلك، مما أدى إلى ثرائها. لكن سرعان ما تدهورت العلاقة بين لابو لابو وهومابون بسبب انتقال لابو لابو إلى القرصنة. قام لابو لابو بسلب سفن التجار التي تمر عبر جزيرة أبونغ، مما سبب بتضرر التجارة في سيبو، فنالت الجزيرة لقب مانغاتانغ، وتعني قطاع الطرق أو هؤلاء الذين يعملون الكمائن. ثم تطور الاسم إلى ماكاتان. كان لابو لابو أحد اثنين من داتو ماكاتان عند وصول الإسبان للأرخبيل، والآخر كان اسمه زولا، وهما من طبقة الماجينو أي طبقة النبلاء. عندما وصل المستكشف أو بالأحرى المستعمر فشتان بين الاستكشاف والاستعمار. المهم، وصل البرتغالي فرديناند ماجلان الفلبين تحت إمرة إسبانيا. وافقت زولا على دفع الجزية للملك الإسباني، في حين رفض بطلنا لابو لابو ذلك. في منتصف ليلة 27 أبريل من 1521 قاد ماجلان قوة مكونة من 60 جنديا إسبانية، وما بين 20 أو 30 من سفن الهومابون، تحمل مقاتلين آتين من سيبو. فوصلوا ماكاتان قبل الفجر ب3 ساعات، لكن وبسبب النتوءات الصخرية ووجود الشعاب المرجانية لم تتمكن السفن من الوصول إلى ساحل ماكاتان، فاضطروا أن يواجهوا قوة من 1500 من مقاتلي لابو لابو.
مسلحين بالسيوف والسهام ورماح البامبو. أعاد ماجيلان عرضه على لابو بأنه لن يمسه بسوء إن أقسم بالولاء إلى رجاه مابون ويخضع لملك إسبانيا ودفع الجزية. لكن لابو رفض العرض وطالب ماجيلان بالقتال. في بداية المعركة حاول ماجيلان إقناع مقاتلي مابون بالبقاء في سفنهم، وأن جنوده وأسلحتهم المتطورة كفيلة بإنهاء المعركة. اجتاز ماجيلان الشاطئ بصعوبة ومعه 49 من جنوده المدرعون، وبدأ في إضرام النيران في بعض المنازل قصد تخويف القبيلة. لكن ذلك أثار هياج وغضب المحاربين، فقتلوا 2 من الإسبان مباشرة عند بدء الاشتباك. وأصيب ماجيلان في ساقه بسهم مسموم، فطالب من رجاله التراجع، فعاد أكثرهم إلا قلة بقيت لحمايته، فقتل في الأخير ومن معه بعد أن لاحظ مقاتلو لابو بأن ماجيلان هو قائد المهاجمين. هذه حكاية لابو في جزئها الأول، مركزين على معركته ضد ماجيلان. انتظرونا في الحلقة القادمة والجزء الثاني من حياة هذا البطل. شكرا على تتبعكم وإصغائكم لنا. دمتم في رعاية الله وحفظه، ولا ننسى رسالتنا في الأخير: لا تجعلوا الحمق مشاهير.